بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. معكم الأستاذ دكتور أحمد ستين، أستاذ طب الأطفال وأمراض الوراثة، كلية الطب. بنستكمل حلقاتنا في موضوع أنت تسأل وطبيب الأطفال يجيب، والمقصود منها إن هو نقلل زيارات لعيادة الأطفال، ولكن طبعا بنركز إن بعض الحالات الحرجة بتحتاج لاستشارة طبيب الأطفال ولا يمكن الاستغناء عنه. طبعا موضوعنا النهاردة إن شاء الله بنكمل موضوع التهابات الجهاز التنفسي، وناخد موضوع مهم جدا اللي هو عن الكحة أو السعال. طبعا في شكوى كبيرة جدا، دي من طبعا الأعراض المهمة جدا في التهابات الجهاز التنفسي. الكحة طبعا ناس كتير بيشتكوا منها، واحنا بنقول دايما في الطب ان هو درجة ذكاء الطبيب بنشوفها في تشخيص حالات السعال والكحة، لان بعض الناس ممكن بيروح للصيدلي يديني دواء الكحة. دواء الكحة ده ممكن يكون طارد بلغم، ممكن يكون مهدئ للكحة، ممكن يكون دواء احتقان، دواء موسع للشعب، في حاجات كتيرة جدا. فطبعا احنا شفنا حالات بس مجرد واحد عنده برد وواخد مضاد حيوي، يعني حقن مضاد حيوي، الطفل صغير 6 شهور، يعني مكتوب له 6 حقن مضاد حيوي تقريبا، ثمنه غالي جدا ومش محتاجهم خالص، ولم يستفد منهم في علاج الكحة. واحد تاني مثلا زوجته حامل راح للصيدلي اديني دواء كحة. دواء كحة ده له دواء طارد البلغم، في يود، اليود دوت عمل طفل عمل له نقص في الغدة الدرقية بتاعته، هرمون الغدة الدرقية. فلذلك الكحة والسعال ده هو طبعا عرض ناتج عن تهيج الغشاء المخاطي اللي موجود في الجهاز التنفسي. فربنا سبحانه وتعالى بيعطينا، بيخلي الجسم يظهر هذا العرض عشان طبعا يسهل العلاج. طبعا انتوا عارفين ان الكحة دي ممكن تنتج من حاجات كتيرة جدا، والكحة كلها مش زي بعضها، حتى صوت الكحة نفسه بيختلف من حالة لحالة. بعض حالات الكحة ممكن تكون مثلا بتيجي في الليل دايما، يعني الطفل أول ما ينام تمسكه الكحة، وطبعا وساعات تكون فيها يعني شكل نوع من البلغم شوية. فدي الكحة بنقول عليها الكحة اللي جاية من الأنف، احتقان الأنف، وفي إفرازات خلف الأنف بتنزل على القصبة الهوائية والحنجرة، بتعمل تهيج وبتعمل كحة حصان في الليل. ممكن الكحة تكون الكحة اللي هي كحة المدخن، يعني كحة عصبية فيها شوية بلغم ومتكررة. ممكن الكحة ممكن تكون على شكل بحة صوت، يعني مبحوحة معاها بحة الصوت ومعاها منبوحة كمان، في نبح منبوحة. طبعا دي كحة جاية من الحنجرة والقصبة الهوائية، من التهاب الحنجرة، في بحة للصوت وفي صوت يعني الرنان، فدي التهاب الحنجرة. ممكن الكحة تكون معها ضيق في النفس، يعني تسارع في النفس، او في ازيز او في صفير، فدي كحة جاية من الشعب الهوائية اللي هي الشعب اللي هي الضيقة اللي تحت خالص، فدي معناها عنده ربو مثلا او حساسية او في ضيق في الشعب. ممكن الكحة تكون كحة جافة، دي ممكن التهاب في الحلق، التهابات الحلق والتهابات الحنجرة برضو يبقى فيها كحة جافة. ممكن الكحة تحس فيها بلغم او فيها يعقوبة قيء بلغم، طبعا ديت ممكن التهابات الشعب والالتهاب الرئوي. في نوبات من الكحة ممكن تكون نوبات متكررة من الكحة، يعني الكحة تمسك الواحد يفضل كحة يبقى نوبات. دي ممكن حالات السعال الديكي طبعا معروفة، اللي بنطعم لها طبعا في سن 2 و4 و6 شهور وسنة ونص. في نوبات على شكل نوبات، وممكن يعقبها صوت صياح زي صياح الديك، او ممكن قيء يفضل يكح وبعدين في صوت كده، صوت اللي هو شهيق كده حد زي صياح الديك، او ممكن قيء، ده يسمى نوبات السعال الديك. ممكن في كحة ممكن على شكل شرقة، كأنه يشرق في أكل أو كده، فديت معناها برضو اللي هي الكحة بسبب جسم غريب دخل أو كده يعني.
ففي انواع كتيره جدا من الكحه. فطبعا احنا طبعا علاج الكحه بيختلف حسب الحاله نفسها، ولازم الدكتور يعرف بالظبط يعني ايه، الدكتور بيشخص يعرف سبب الكحه ده عشان يقدر يعالجها مظبوط. فطبعا بالنسبه لادي الانف اهوت كده، الانف وادي البلعوم، وبعدين هنا الحنجره، القصبه الهوائيه، وادي الشعب، وادي الشعيبات الصغيرة أو قصيبات والشعيبات، فهو وادي الرئتين. فهو لو في هنا في الأنف في إفرازات في الأنف، في احتقان في الأنف، والبلغم دوت بيتبلع خصوصا في الليل، يتبلع الخلف كده ويجي على الحنجرة هنا بالعوم يعمل تهيج ويعمل الكحة دي. فطبعا علاج الكحة هنا في البرد، علاج النزلات البردية اللي احنا قلناها في الحلقة الماضية، اللي هي عندك جلسات البخار، يبقى البخار، عندنا محلول الملح في الأنف، وفي عندنا محلول الملح اللي هو غرغرة للزور، وممكن اللي هي شوربة الدجاج، احنا قلناها شوربة الدجاج من الحاجات اللي هي الكويسة جدا في حالة البرد. ممكن العسل النحل، احنا برضو في نقطة بالنسبة لعسل النحل، بعض المدارس خصوصا الأمريكية بيقولوا إنه ممنوع العسل في قبل سن سنة، وفي بعضهم بيقولوا قبل سن سنتين، ولكن احنا لاحظنا في المدارس الشرقية هنا عندنا إن العسل استعملناه وكان يعني آمن جدا. فبنحطه، حتى بنحطه على محلول الجفاف في حالات الإسهال، وبنحطه في موضعي في الأنف ما يكون فيه التهابات أو احتقان في الأنف. عسل النحل كشراب نفسه يعتبر شراب للكحة، شراب ممتاز جدا للكحة، بنحطه مع مشروبات دافية. ممكن القرفة والزنجبيل واليانسون والنعناع، كل ده ممكن يتحل بالعسل. العسل النحل من الحاجات اللي هي ممتازة جدا، بيزود المناعة، فدي من الحاجات اللي بنعالج بها البرد. وممكن بالنسبة للأنتي هيستامينز اللي هي الأدوية اللي هي ضد الهستامين، طبعا لا يحبذ استعمالها في الأطفال قبل سن 3 سنوات، وبعض الناس بيقولوا حتى 6 سنوات، لأنه بيزود ضربات القلب وبتعمل تهيج ساعات، يعني النوم وتهيج في نفس الوقت. فهو الأنتي هيستامينز في بعضها موجود في الحالات الشديدة، ممكن نستعمل الأنتي هيستامينز، ولكن دايما في التحذير منها. فالحاجات الطبيعية بالنسبة للبرد وكده هي ديت ممتازة. بالنسبة للأم بتيجي تشتكي إن الطفل بيبقى نايم بيكح، وتمسكه نبات الكحة، طبعا بنسألها هل في ضيق في النفس، هل في بحة في الصوت، هل الكحة بترن كده، هل الكحة فيها بلغم، هل الكحة، وبعدين هل بنفسه كويس، لا نفسه مسدود في مناخيره وحاسس ده افرازات كتيره. فبنقول لها تغير موضوعه بالليل وتحاول تنام شويه على بطنه، طبعا النوم على البطن تحت الملاحظه، تنام على جنبه الناحيه دي، جنبه كده، تغير الوضع نفسه، تعمل مساج للانف، جلسات بخار، محلول الملح، حاجات ديت بالنسبه للالتهاب البلعوم الحنجره، احنا قلنا كحه جافه وكحه متكرره، طبعا ممكن يكون معاها اعراض الالتهاب البلعوم زي ما قلنا قبل كده المره الماضيه. ففي الحاله دي بنعمل غرغره بمحلول الملح، برضو العسل من الحاجات الممتازه، شوربه الدجاج، الزبادي، الحاجات دي كلها بتساهم في علاج الالتهاب الحلق. وإذا كان في طبعا صديد، في حرارة شديدة، في رعشة، في حرارة، في همدان، في نقط صديد في اللوز أو الحلق نفسه، نديله في المتحدث مضاد حيوي، يبقى في الحالة ديت احتمال يكون محتاج مضاد حيوي. التهابات الحنجرة احنا قلنا الكحة بتاعتها بيسموها الكحة الكروب ديت عبارة عن مبحوحة ولها رنة، والصوت نفسه فيه بحة وفيه صوت زي بيقولوا ان الصوت نفسه فيه بحة وفيه باركنج كده، كانوا بيعوا زي الكلب يعني، أعزكم الله، يعني فيه صوت عواء وفيه صوت بحة، فدي معناها الحنجرة ديت. ممكن طبعا معروف ان هو ممكن في بعض الفيروسات، وده محتاج جرعة من الكورتيزون، ومحتاج أو يتعمل استنشاق اللي هو الأدرينالين في المستشفى، أو جرعة واحدة من كورتيزون في الفم أو ساعات بالحقن. طبعا في حالات شديدة جدا من التهابات الحنجرة اللي هي اللسان المسمار وكده، لو حصل فيه التهاب بكتيري
طفل تعبان جدا، ما بيعرفش يبلع، ما يعرفش ياخد نفسه، بيريل في اللعاب نفسه، بينزل حرارة شديدة جدا. في الحالة دي لازم المستشفى بسرعة جدا، ولازم يتعمل له تنفس، يعني يظبطوا التنفس بتاعه. فديت نخلي بالنا من الموضوع ده. لكن عادة بالتهاب فيروسي في الحنجرة بيعمل بحة الصوت، وبيعمل صوت ايه، كحة منبوحة، نباح منبوحة ومبحوحة. برضو التهاب القصبة الهوائية نفس الكلام، وساعات بيبقى فيه التهاب شديد جدا خلالكم، برضو حرارة شديدة وصعوبة في التنفس. الحالة دي محتاج مستشفى، محتاج مضاد حيوي قوي جدا عشان يكفي العلاج. بالنسبة للالتهابات القصيبات ديت او الشعيبات، لو فيها ضيق، هنا الحالات دي معظمها بيجي ضيق في النفس، تسارع في النفس. ساعات الربو والحساسيه بيجي بس كحه فقط، ولكن لاحظ النفس بتاعه يقول لك انا عندي شورتنس اوف بريث بالانجليزي، اللي هو معناه ان هو في ضيق في التسارع في النفس وضيق في النفس بتاعه. والحاله دي محتاج موسع للشعب، موسع الشعب. بالنسبه لكحه الزور ممكن ياخد حاجه ملطفه، اللي هي بستيليا، اللي هي الفيكس ده، بستيليا ستريبسل، او حاجه ملطفه للحلق. بعض الادويه الكحه اللي هي الكودايين والديكستروميثورفين بتهدي الكحه في الحالات اللي هي الحلق. بالنسبه لحاله الشعب عاده بيبقى فيها بلغم، هنا في بلغم قويت الكحه بتاعته، زي ما يكون بيقول في افرازات. والحاله دي بياخد طارد للبلغم. وممكن الحاجات اللي هي خلاص الاعشاب، بعض الادويه فيها خلاص اعشاب زي البرونشيكام والحاجات ديت تبقى ممتازه. احنا عارفين طبعا ورق الجوافه والحاجات ديت من الحاجات اللي بيستعملوها برضه كطب شعبي بالحالات اللي هي الكحه الجافه عاده يعني. اللي فيها بلغم ديت بنبقى بنديله طارد للبلغم او مذيب للبلغم. طبعا مذيب البلغم ده مش مستحب استعماله قبل سن، برضه سنه، لان البلغم نفس الطفل ما يعرفش يعمل طرد البلغم كويس، بالعكس بيبلع البلغم دوت ويعمل له حتى بيخليه يرجع ساعات، يعني تغير البلغم ده. فاحنا ما نحبش ندي مذيبات للبلغم قبل سنه، ولكن طبعا كل حالة لها الحالة الخاصة بها يعني. فمذيبات البلغم وطارد البلغم يكون في كحة فيها افرازات ونحس ان هو جاي من الشعب من تحت. لو في ضيق في النفس لازم محتاج موسع للشعب. موسع للشعب عندنا هنتكلم ان شاء الله على حالات اللي هي الحساسية الصدر والربو والضيق التنفس ان شاء الله على حلقة. موسعات الشعب عن طريق البخاخات، عن طريق جلسات اللي هو الفنتولين بالليمولايزر. ففي الحالة دي محتاج موسع للشعب. بالنسبة للالتهابات الرئوية، لو في التهاب في الرئة، في الحالة دي هيبقى فيه بلغم، هيبقى فيه ضيق في النفس، هيبقى فيه حرارة شديدة، هيبقى فيه الطفل نفسه الحالة العامة مش كويسة أبدا. ففي الحالات دي محتاج طبعا مضاد حيوي، وبعض الحالات بيحتاج مضاد حيوي بالحقن، وبعض الحالات بيحتاج مضاد حيوي بالفم حسب الحالة نفسها. ممكن نعمل مزرعة للبلغم عن طريق اللي هو غسيل المعدة، ناخد بلغم من القيء نفسه أو من غسيل المعدة. أو لو كان الطفل بيقدر يطلع البلغم ده، الطفل الكبير طبعا بعد 2 سنين 8 سنوات ممكن ناخد البلغم ده نعمله مزرعة ونشوف الميكروب برضه عشان نتابع يعني. إن شاء الله نكمل في الحلقة القادمة ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.